كل عام والأمهات جميعا بألف خير، وإن شاء الله ينعاد العيد الجاي على سوريا، تكون سوريا بخير ومتعافية والناس جميعا بألف صحة. المناسبة هاي مناسبة عيد الأم نحتفل فيها ونهدي كل أم قدمت شهيد هالوطن، هي ما هي خسرانة، لأن سوريا راح تتم بالعالم من خلال دم الشهيد اللي تقدم لهالوطن. وإن شاء الله دائما نحن على الطريق، ونترحم على كافة الشهداء وعلى الدعاء بالقريب العاجل لشفاء جرحانا إن شاء الله. بحب عايد ست الحبايب وبقول لها كل عام وانت بخير وكل سنة وانت سالمة، وبحب عايد أمهات الجيش العربي السوري كله، وبقول كل عام وانتم بخير وكل سنة وانتم سالمين، وإن شاء الله السنة الجاية بنكون منتصرين بإذن الله. نوجه معايدة لعيد الأم وأمنا سوريا أم الحبيبة، ونقولها اصبري، يعني ما راح كثير، ظل القليل، يعني الأيام الجاية إن شاء الله بتكون أحسن لسوريا. بمناسبة عيد الأم بنوجه تحية لست الحبايب أمي الغالية، لكل الأمهات وخصوصا أمهات الشهداء، للأم الكبيرة أمنا سوريا، إن شاء الله السنة الجاي نشوفها بخير وسلامة. أول شيء بحب أعيد على سوريا لأن هي أمنا بالأخير. بحب أعيد على الأمهات اللي بسوريا، وخاصة أمهات شهدائنا الكرام، وبإذن الله صامدين نحن وأمهاتنا، وبترحم على كل أم وهي بقبرها وابنها جنبها بالقبر. والله يخلي لنا هالدولة. نعيد أمهات الوطن وأمهات الشهداء وأم سوريا بكل بخير. أعيد أول شيء أمهات الشهداء سوريا كلياتهم، وعايد أمي عرفت شلون، وعايد على كل جميع سوريا وكل نسوانها وكل أهل سوريا كلياتهم، ويرجع علينا العيد الجاي إن شاء الله بخير وسلام، نكون بأمان، وإن شاء الله ترجع سوريا مثل ما كانت. أمهات الشهداء كل عام وأنتم بخير، احنا أولادكم. بالبداية نحب نعيد أمنا سوريا، الأم الكبيرة، الأم الحنون، الأم العطوف، الأم اللي كثير من الشعب قدر أنه لازم هذه الأم نقدم لها تضحيات عبر كل أشغالنا وأعمالنا، عبر الدفاع عن الأرض. عايد كل الأمهات بسوريا وأم الشهيد خاصة، لأنه أعطت ابنها دفاع عن الوطن، ونحن نحيي أمنا الكبيرة سوريا ونحامي بقولاتهم الأرض كلها. نعايد الأم السورية بمناسبة عيد الأم، وأنا أم شهداء بمناسبة هذا العيد الوطني، وإن شاء الله العيد القادم سيكون من تحرير أراضي سوريا جميعا، ولن يروح دماء الشهداء هدرا. كل عام وسوريا إن شاء الله، والعيد الجاي إن شاء الله نكون خلصانين من الإرهاب، تكون سوريا بخير، وتكون البلد آمنة إن شاء الله بهم سوريا والجيش العربي السوري. كل عام وأمي سوريا بألف خير، ونعيد ونحب نعيد أمهات الشهداء. بتحس بفرحتي.